مدينة كاليه الفرنسية هي مدينة ساحلية، ممكن لو بصيت لها من الصورة دي هيبقى نفسك انك تيجي وتقضي اجازة فيها، ولكن الجانب التاني من المدينة الوضع هنا يعني غير آدمي، هو جانب مخيف ومأساوي. طبيخ اهو المطبخ بتاعهم، ده المكان اللي بيطبخوا فيه. وكتير ناس ماتت وهي بتحاول انها تعدي الحدود وتروح انجلترا. النهارده في مدينة كاليه، اللي ورايا ده مينا بتاعت كاليه. المينا بتاعت كاليه هي أخطر معبر حدودي ما بين فرنسا وانجلترا، ويعتبر أخطر معبر حدودي في أوروبا. أي حد في أوروبا لما بيسمع مدينة كاليه بيعرف إن أنت بتتكلم عن الهجرة غير الشرعية. في المينا دي آلاف الشباب ماتت وهي بتحاول إن هي تروح انجلترا، وطبعا في آلاف الشباب قدرت إن هي تعدي وتروح انجلترا. ولأن المسافة بين حدود فرنسا وانجلترا حوالي 40 كيلو في البحر، ففي آلاف المهاجرين اللي بيحاولوا يستخدموا طرق مختلفة للعبور، زي إنهم يدفعوا فلوس للمهربين اللي بيوفروا لهم قوارب مطاطية يركبوه ويعدوا البحر، وفي وسائل تانية للي معهوش فلوس فبيضطر إن هو يركب على ظهر شاحنة كبيرة داخل المينا قبل ما تركب العبارة. احنا دلوقتي على الشط بتاع كالي، البلاج بتاع كالي اللي هو بيدي من دوفر انجلترا لكالي ذات نفسها. تمام. يعني هم اكتريه الناس اللي هي بتيجي تمشي الايام دي، الاول كانوا بيمشوا كلهم في شاحنات، دلوقتي بيجوا يمشوا كلك عن طريق الزودياك، وبيحطوا فيه بال25 بال30 بال40 حسب لو حسب المهرب عايز يحط فيه. لو هم دافعين له فلوس كتير بيحط ناس قليله، لو دافعين له فلوس قليله بيحط ناس اكتر عشان يكسب اكتر. في ناس ممكن تمشي 10 تنفار في الزودياك، وممكن يمشوا 50 نفر. ال10 بيدفعوا لغايه 80 90 الف يورو، وال30 40 برضه بيدفعوا لغايه 80 90 الف يورو. نفس النظام، مفيش فرق ما بين ده وما بين ده. الحكومة الفرنسية من كتر الأعداد اللي كانت بتقدر بالآلاف قرروا إنهم يبنوا مخيم للمهاجرين يقيموا فيه، ولكن سنة 2009 قررت الحكومة إنها تنهي الحياة دي، وأغلقوا المخيم وهجروا ناس كتير لدول ومحافظات تانية. دلوقتي بقى يقعدوا في أماكن مختلفة في كاليه، أماكن مش أي حد يقدر يدخلها أو يصور فيها، لكن قدرت إني أوصل للشباب دي ويدخلوني أشوف هم عايشين إزاي. ده كده المفروض ان احنا داخلين الغابة على الخيم اللي هم قاعدين فيها. المنطقة هنا احنا في الجنجل بتاع سودانيين وافغان واكراد ومصريين ومن كل العالم كله بيجوا هنا عشان يعدوا. سموها بقى جنجل ليه؟ كلمة جنجل غابة، مفيش مساعدات. انت شفت المناظر، الناس عايشة ازاي، عايشة في البرد وعايشة في البهدلة، وبوليس يجي عليهم بالليل وهم نايمين يرش عليهم غاز ويضرب فيهم ويعمل فيهم. والناس في مصر وفي اي دولة تانية يقولك احنا عايزين نروح اوروبا. شوفوا حال الناس، ادى الناس اللي في اوروبا عايشين متبهدلين في الشارع، عايشين في وسط شجر، في وسط مفيش حمام يخشوا فيه. في ناس فيهم بقالهم 3 شهور 4 شهور ما دخلوش دش استحموا. انتوا متخيلين الوضع؟ يعني عادي جدا في وسط الغابة واحد نايم عادي، ده الطبيعي. يعني ده يومهم، كل يوم مثلا بيخرجوا طول النهار ويجوا بالليل يباتوا هنا. هم طبعا بيحاولوا ان هم ينقوا اماكن النوم بعناية، لان الجو في اوروبا دايما جو متقلب، المطرة والبرد، ففكرة ان هو يلاقي مكان في الغابة تحت الشجر عشان يحميه من المطر والكلام ده كله بيبقى الموضوع طبعا مش سهل. انت بالك هنا بقى قد ايه؟ يمكن من 2015. من 2015؟ جيت من السودان على مصر، من مصر جيت على ايطاليا، بعد ايطاليا وصلنا هنا، دخلنا يمكن قعدنا بقينا في ايطاليا يمكن 4 شهور. طبعا زمان كان الوضع يختلف، يعني حكومة ما بتجيش كتير، بس إلا يكون كنا تعبانين. يعني انت من الساعة 2 ما حتقدر تطلع، لانه البوليس ممكن يجي يضرب، ممكن يعني لو لقاك في شارع مسبوق ممكن عادي يقتلك، يعني ممكن يطلع فيك بس العربية بتاعته. يعني انت من 2015 بتحاول ان انت تروح انجلترا؟ من 2015. حاولت كم مرة؟ حاولت كتير والله العظيم. ما يأستش بحر ومراكب. جربت البحر؟ جربت البحر بس ما ظبطتش برضه. ما ظبطتش. ايه اللي حصل قبل في البحر؟ في البحر البوليس بس. البوليس يعني نحن ما قبل ما اصلا تركب. نحن اشترينا البومبة الصغيرة ورايحين بيها على البحر، البوليس حصلنا وشرطها. حاولت مع مهربين ولا كل لوحدك؟ لا، مهربين دارين فلوس كتير. مهربين عايزين فلوس يعني 3000 4000 يورو 2000. يعني انت لو لقيت شخص ساعدك ممكن ب 1500 1800. ما انا اللي عندي مبلغ زي ده كنت بس امشي طريقة تانية واتصرف. في منظمات كتير بتحاول انها تساعد الشباب اللي قاعدين في كاليه،
عن طريق ان هم يوفروا لهم اكل، واحيانا بعض الاماكن اللي يقدروا يدخلوا فيها يغسلوا هدومهم او يشحنوا هواتفهم. اتقابلت مع 3 شباب فلسطينيين كانوا لسه واصلين كاليه، فحبيت اسمع منهم ازاي بدأوا رحلتهم. عليكم السلام ورحمة الله. ايه الاخبار؟ بس نقلع الجزمه. ايوه ريح ايوه ريح حالك. طلعتوا من فلسطين امتى؟ احنا من 3 سنين. كنتوا طالعين على اساس ايه؟ تروحوا هنا ولا كان الفكره تروح حته تانية؟ على بريطانيا مباشرة على طول. يعني في الخطه من الاساس على بريطانيا. انتوا رايحين بريطانيا، مظبوط. بس كنت عارف ان انت تعدي على الاول على دول تانية. مظبوط، بس يعني مش انه نقعد المدة هذه 3 سنين. ما كانتش هذه في الخطة. كنتش متوقع انت تقعد كل ده. من فلسطين على فين؟ على مصر. على مصر والله. معانا فيها تركيا بقى كنا ماشيين. طلعنا كنا طالعين رسمي. الدولة الوحيدة اللي ممكن تستقبلك على جوازك الفلسطيني هو المخرج الوحيد. تركيا. من مصر على تركيا. مظبوط. بعد تركيا نزلنا اليونان، طلعنا بحر برضه. من تركيا لليونان بحر. في بلان. تمام. اللي بيجي فيه 50 شخص وهيك. هو 12 شخص بس احنا طلعنا فيه 50 شخص. هو بياخد 12 بس كانوا قاعدين فيه 50 شخص واطفال ونسوان وعائلات. والله كل شيء يعني. ونفس البلم فينا وانفخ الحكومة أول ما توصل أول يوم بتنام بنيموك على بلاط مية، لو طلبت منهم ما بيجيبوا الكاش. تاني يوم بأخذوا وراقك وجوازاتك وقصصك، بنزلوك تحت على الغابة، ما بقولوا لك اقعد هنا وهين، بقول لك دبر حالك. زي هيك. واحنا ما كناش خيابين، دبرنا حالنا. احنا نتعلم الواحد يصير بني ادم هيك منيح في الحياة. في بوايت تحطه فوقيهم مشان ما مشكلة بس هي كده تمام. زي ما انتم شايفين كده المطرة في كل حتة، الشوارع كلها غرقانة، والشباب قاعدين في الخيمة. يعني اضطريت ان انا احط الكاميرات جوه الهدوم وامشي لان الجو صعب. اللي حاول وعدى بلاد وعدى بحور وجه في الاخر على كاليه عشان يعدي ويخش انجلترا، ده خلاص. يعني انا مش هقدر اقوله دلوقتي ارجع، مش هقدر اقوله لا اللي انت بتعمله ده غلط، خلي بالك من نفسك. كلامي مش هيفرق معاه، كلامي لو قعدت انادي فيه 100 سنة مش هيأثر معاه في حاجة، لان هو خلاص هو مشي طريق طويل ووصل لاخره وخلاص، فاضل بينه وبين النهاية خطوات بالنسبة له. ولكن نصيحتي بجد لكل شاب في اي دولة عربية بيفكر ان هو يعمل الحاجة دي، وبيفكر ان هو في يوم من الايام يعدي البحور ويهاجر هجرة غير شرعية عشان ورق او جنسية او ايا كان ايه هو، وبرضه مش مضمون في الاخر هل هياخد الحاجة دي ولا لا. فليه تحط نفسك في المخاطر دي؟ ليه تخلي نفسك توصل لمرحلة ان انت خلاص مش عارف تستحمى فين، مش عارف تاكل ايه، تبقى مشرد، تنام في الشارع، تنام في جنينة، تعيش الحياة دي والله اعلم هتعيشها لحد امتى، والله اعلم هتعيش ولا لا. فنصيحتي لكل الشباب بلاش توجعوا قلوب اهلكم عليكم عشان فيزا او عشان دولة تانية او عشان مصير انت ما تعرفش اصلا هيبقى من نصيبك ولا لا. من حوالي بالظبط 3 ايام في شاب صغير في السن عنده 15 سنة او 16 سنة اسمه ياسر من السودان، للأسف توفى. قول لي بقى ايه اللي حصل مع صاحبك؟ مرحوم الله ربنا يرحمه، ربنا ياسر محمد من مولات كسلة. والله اللي حصل معه وبس هو عايز يركب في الشحنة، قام السواق بيعمل سواقين بيه ويعمل ايه بيتغطوا فرملة وهيك يعني عوض الظلم. طب اهله عارفين ان هو توفى؟ عارفين. ايوه هنشوف هنسألهم يعني اذا عايزين ندفنه هنا ولا نبعته لهم. المطبخ بتاعهم ده المكان اللي بيطبخوا فيه. ودي الميه اللي بيشربوا منها. دي ميه الشرب. بتتعبى منين الميه دي؟
الحنفيات من بره. الوضع هنا يعني غير آدمي. الواحد ممكن يتخيل يقول ايه اوروبا يعني حقوق الانسان يعني الكلام ده كله، ولكن الوضع هنا في فرنسا في كاليه غير آدمي. الناس هنا بتتعامل بطريقة وحشة جدا. المعيشة مش موجودة اصلا، يعني فكرة ان يبقى في معيشة مفيش. 50-60 واحد نايمين مع بعض في الغابة في وسط الهواء والبرد والمطرة وكل حاجة. وعشان اكون منصف، في ناس عملت كده وجات على الحدود وعدت البحور عشان هم في حاجة لده. بلادهم فيها حروب، مش قادرين يقعدوا في بلدهم لان عندهم مشاكل، مضطهدين ساعتها. لكن غير كده انا مش شايف ان ده وسيلة او مش شايف ان ده حل. يا ريت اعرف رأيكم في الكومنتس، وخلينا نحاول نوصل الفيديو ده لاكبر عدد من الناس، لاكبر عدد من الشباب عشان تشوفوا، عشان ما تاخدش الخطوة دي. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. سلام.